احسن من الموسم الماضي الحمد لله. كاينه مردوديه كتبان، كاينه المردوديه ان شاء الله، وغتكون حتى الجودة ان شاء الله بحول الله. الجودة كتكون في الزيت، الجودة كتقاس من الكمية ديال الزيت، فهمتي كيفاش؟ الا كانت الكمية ديال الزيت في الزيتون مرتفعة، واخا يكون الثمن في الزيتون كيكون ثمن الزيت الحمد لله مقادد شي شوية للمواطن. الناس اللي طحنوا هذا العام rendement شحال عطاتك؟ شحال ديال؟ مازال ما كاينش شي حاجة اللي نقول لك 100% 100%، ولكن الناس كيقولوا دابا في هذا الاول كاين هذاك 16 17، المهم فوق ال 15 اللي في القنطار. اللي طراو في القنطار. الزيتون حاليا كاين 5 دراهم، 6 دراهم، 7 دراهم، حتى 4 دراهم. مسلاله كاين من 5 دراهم الى تل 12، تل 12 درهم مقارنة بالسنة الماضية. مثل العام الاول راها بدات ب 20 درهم، 15 درهم، والزيتون 240، 250 حتى 300، نص بالنص. هذا العام الحمد لله غتكون كتراوح ما بين 50 درهم، 60 درهم، 65 درهم، هادشي اللي غيكون ان شاء الله بحول الله. توقعات موجود الخير الحمد لله هذا العام مقارنة بالعام الماضي، موجود الخير الحمد لله. الناس تبشروا خير، كيتبشروا خير والناس فرحانة الحمد لله، الفلاحة فرحانين. المهم الا كان الثمن غيبقى مناسب في هاد 5 دراهم، 6 دراهم، 7 دراهم، راه ثمن مناسب للجميع، لا للفلاح ولا للمستهلك.